البحر، ما تقدرش تعرف قداش في نوع حوته في البحر. فتخيلني انا بحر وتخيل الموسيقى اللي عندي، معناها مش حتعرف قداش نوع موسيقى عندي. كيف اول مرة ميجو يوصل 1000 مشاهدة؟ قصده عادي، مش غريب علينا bro. مش موضوعنا مشاهدات ولا موضوعنا فيوات ولا موضوعنا ناس تحبنا، تسمعنا وتقرعنا ويعرفونا احنا شكون وهم شكون واصلهم وين كانوا وين مشوا وين جو. و normal يا عشيري، normal. فرحان انك شنو يطينا؟ علاش يا اخوي تشوالنا بسمعتنا وطينا واحد الدسكة القديمة طينا، ما عادش يقولوا فيها طينا، راهو قديمة الكلمة اللي قلتها هذه أول حاجة، وثاني حاجة فيش منها الدول تبي فيها عندها، فهمتني كيف؟ ثاني حاجة، ثالث حاجة، مش ثاني حاجة، أنا كان نبي نسكر ولا نبي نولع ولا نبي ندير موضوع حنديره في ال live قدامكم. وفقالي أنا من زمان مش من توا، فقالي يعرفوني ناس القدم والناس اللي تتفرج علي الوقت الحالي تعرفني بالمليح، فهمتني كيف؟ كيف كنت ندير في حاجة ندير فيها قدام ربي وخلقه، فهمتني كيف؟ نور يا وردة، ربي يحفظك عشيري. عادي، شو المشكلة؟ yes. ديما منورين الأولاد. مش عارف شكون بعتني على الواتساب، ما دام البيت مفتوح الاغنية اللي غنيتها، المهم انا ما قريتهاش الموضوع اللي تابع فيه على الواتس، وانا مش مخزن ال your number على الواتس. I'm so sorry، ما زال مش محتاج. اصحابي واحبابي اللي يعزوا علي كانكم تتابعوا فيه، انا احلى تحية واحلى مسا من هنا لكم انتم، ربي يحفظكم كلكم، بحبكم كلكم كده على بعضكم. مع 1 2 3 الفري توا يجي، حسيت الجو خي خيرة، وين مشى؟ توا يجي، ياهو ماشي توا يجي، ما عندهاش نية فيه فوتة. لا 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 لا، كبرنا عليهم عباد، كبرنا عليهم. توا هاكي نخربشوا نمشوا السوق مرة نديروا situations you know، مرة نخربشوا نمشوا الاستوديو، ما عادش هذاك ال mood الأول والجو الأول شكون اللي بنركبه في ال live؟ ما عنديش مشكلة أنا نركب أي مخلوق راهو، لكن راهو باش نفتح أنا نتاع يعني نركب حد ولا normal برونتو. حموتشي بال live أنا نحب هلبة حموتشي، راهو نضحك هلبة وغالي علي هلبة ونحب نتفرج عليه. السلام عليكم. لا ميغو، شنو الامور؟ بيبي شنو حالك؟ شنو الامور؟ ماشي الامور. والله حتى اسمك ما قرأت انا راهو، لا نعرفك لا شيء، لكن ركبت الطول bro. شنو امورك انت؟ شنو داير؟ هاني الامور ولا؟ ما تقدر تفتح الضي تورينا ال your face. وين هربت عشيري؟ علاش خارج؟ تبعتليش؟ شخص ما عندهاش قدرة يورينا الفاس متاعه ما معتصم ما بنركب لكم العصو. هذا لقيته قدامي راهو مش حكاية واسطات واحد وصحيب. اركب اركب، تعال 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 تعال. لا وليلة بجديات، وليلة لقيتها قدامي ورص العزيز، مش واسطات لا شيء، لقيتها قدامي، لقيتها فوق White Boy Officer. تركب يا معتصم، حشمناه. وين bro وين؟ خير الموسيقى تفرمض وركي حموتي. وين حموتي؟ بالله عليكم يا اولاد اعطوني ايميلها، بالله عليكم. حموتي حموتي راني هنا نحبك بالله، وادي على اليمين درسها، وانسان نشوف فيك طيب وكنين وكوميدي وغالي عليا، وديما نتفرج على الفيديوهات نتاعك، اما ما عنديش ال account نتاعك، وين نلقاه ترى؟ كيف نرقيه حموتي يا اولاد؟ بالله اي بنت اي انتايا ما تبعتيش، مع احترامي للانتايات والبنات ما يبعتوليش live، كلها نلقى فيها نص بنات وكذا. وين نلقاه حموتشي؟ ترى اكتبولي اكتبولي ال account بتاعك، اكتبولي الايميل بتاعك، ترى خليني نشوفها. باش تشوف ما نبراش، ما شبحتاش، ما تقوليش ما عرفتاش. وانا حموتشي، وانا الاصفر حموتشي بالانجليزي. يكتبوا لي الايميل متاعه ويقولوا لي هذا اسم الايميل متاعه، اسمه خالد بالانجليزي. مليح خالد بس بالانجليزي، خالد الروبا. او هاي خليك حموتشي، خليك حبيبي خليك، اصلا عندي نية من زمان ادرس عليك انا، لكن I'm so sorry، انا اربع كلام ما عرفتش نقرا. دقيقة، خالد، لا مش هذا، في 60 خالد. انا اكتبوا لي اسمه، اكتبوا لي اسمه يا اولاد. خالد، خليكم دقيقة بس، خليكم هيك زي توا، ما عادش كتروا تعليقات. خالد لحظة لا كاتبة غلط. هاي لقيتك حموتشي، يركب معايا مرحبتين. حبيبي، حبيب السلام قلبي. عليكم. وعليكم السلام يا عمري، وعليكم السلام يا حبيبي. اسمعني، وانا بنوقف الموسيقى، بنوقف الموسيقى اللي عندي باي. اها بنسمع الموسيقى اللي عندك قبل ما نتعرف عليك وقبل ما ندرس عليك، رغم اني انا نحبك و big fan ليك. قلت لك يا غالي نبي نقول لك على حاجه. قول لي على هلبة حاجات مش على حاجة واحدة انت. والله العظيم من وسط قلبي حزنت عليك، مش عارف نحس بيك كيف المهموم هيك وين انت تو؟ كيف هذه، كيف حسيتني انت؟ سامحني، كيف حسيتني يا خلود؟ قصدي حسيتك هيك، قصدي شايل هم، ولا حسيتك مش متريح هيك. اكيد ما فيناش حد مستريح يا خلود، لكن الحمد لله رغم الظروف لازلنا نبتسم. والله ان شاء الله ربي يريح بالك. والله انا نحب نتعرف عليك توا، انت وين عايش وين تسكن؟ انا نشوف في الفيديوهات متاعك وعجبتني شخصيتك وعجبني كيف انت انسان، معناها مش معناها مش نقول لك بالليبي بايعها ولا كذا، لا بالعكس عايش اللحظة متاعك وتحب تدير اللي انت تحب الشخص اللي يدير اللي هو يحبه، فهمتني؟ فاهم عليك. يعطيني توا. نغني لك يعني؟ لا تو عرفني بيك وبعدين غني لي عشيري، بعدين نبي نسمع. اصلا انا لازم نسمع. انا يا غالي اسمي محمد وعايش بالسويد. عارفك اسمك محمد عايش في السويد، هذه منيحة با. يعني قاعد في السويد. انا في بالي عايش في بنغازي وقاعد في بنغازي، وفي اللي قالوا لي من طبرق، وفي اللي قالوا لي من درنا، وفي اللي قالوا لي كذا. انا نحب نتعرف عليك قبل ما نسمع موزيكتك باش نكسب راجل، نكسب شخص ما انا اعرف. الله يطول في عمرك، الله ربي يحفظك يا غالي. والله حبيبي حموتشي حبيبي. انا يا غالي سوري مش ليبي، بس انا مواليد ليبيا وتوا قاعد في السويد. نحيلي سوري واحد، كلنا عرب، كلها ارض واحدة ربي خلقنا عليها، ما عندناش لا ليبي لا سوري لا. انت كشخصية على الميديا، على السوشيال ميديا واللايفات بتاعك والحاجات نحبها. انا من الناس اللي نحبها، اللي نتفرج لك ونشبح لك في حاجات وتضحك فيا وتخلي فيا نبتسم، رغم اني انا ما نحبش نبتسم في الوقت هذاك. فتحياتي ليك، وانا big fan بيك عشير. والله يا رب يحفظك، والله يا رب الله يخليك يا رب. وتوا نحب نسمع منك انت موسيقى تطير لي عقلي هنا. حاضر يا غالي، علي اليمين لما نسمعك. وماذا بيك صوت وصورة عشيري، نحب ونتفرجوا انا والجمهور ديالي، الناس اللي تعزني وتحبني وتعزك وتحبك انت، لازم تمتعهم انت اليوم، ولازم ال live هذا يحكوا به العالم كله. يا غالي اكيد والله. بس يا غالي انا الليبيين قالوا لي ان انا ندير العار. عشيري اسمع. كانك تبي تفتح ودانك وتسمع معناها من الناس حتتعب هلبة، فهمتني؟ وكانك تحكي موضوع العار والمواضيع هذه، كل شخص ربك بليه بحاجة، فهمتني؟ كل انسان ربك اعطيه مرض. انا ربك بليني بالموسيقى، نحب الموسيقى، مهبول بالموسيقى. انت ربك مرات اعطيك حاجة تانية مهبول بها. في اللي مهبول بالسيارات، يحب يفتش كل يوم، يفتح الكوفن ويفتح البومب تشي، يغير الكوادرو، يصب مية. في كل انسان ربك اعطيه حاجة. فرد بالك، رد بالك، انت عايش في السواد والبرة معناها، في عقليتك انضج من هيك brother، ما تفكرش في الكلام هذا. بالتالي انا مانيش قاعد نسير فيك انا، حتى على خاطر الناس اللي قاعدة تشبح فينا ويقول لك سراج لا يجامل فيه ولا يحب يضحك ولا لا، لوح عليك عشيري، فهمتني؟ انا نحب الناس الحقيقية. انت انسان real، انت انسان تعيش بالطبيعة متاعك، طبيعتك. يعني في من ناس تعيش مزيفة، يعيشوا بطبيعة شكل، ولما يجوا على السوشيال ميديا معناها شخصية، فهمتني؟ انا نحبك انت على خاطر انت انسان real حقيقي، مش وهمي، مش fake. يعني عايش على طبيعتي، يعني على طبيعتك حبيبي، انت حبيبي على طبيعتك. رغم اني انا نتفرج لك ونضحك، وتوا بنتفرج وبنضحك ونعيش ونلعب ونستمتع، بس انت تعجبني. جيب لي شحن، فاهم؟ جيبونا الشحن. بس يا غالي انا راب، يعني قصدي مش ان نغني يعني فنان هيك، انا واخذها بفستري يعني، مش نعرف انت مش فنان وتغني، يعني تبع حتى تحفظ موسيقى تغني، انت اقوى من المغني اللي تسمع له. انا عندي كشو انت تعجبني برو. الله يسلمك يا رب، والله اغمرتني، والله ربي يحفظك يا رب. ربي يحفظك حموتشي، ونحبك في الله، راني نحبك في الله، مش على خاطر باش نتفرج ولا نضحك ولا نتساوق زي هالبناس، راهو كذا راهو. صدقت صح.